ان اي عضو في جسم الانسان عموما ليه حاجه اسمها غدد لمفاويه، بيبعت لها سائل ليمفي وكده، حاجه عامله زي الدوره الدمويه، بس دي اسمها الدوره الليمفيه. ما لناش دعوه، مش هنخش في تفاصيل، بس كل في غدد لمفاويه وفي اوعيه لمفاويه كتير ومنتشره في جسم الانسان كله. دي ليها سيركيوليشن معينه وليها دوره معينه بتروح للاعضاء وبتاخد منها، يعني الغدد دي بتاخد والسائل الليمف ده بيلف في الجسم كله. وكل عضو ليه غدد لمفاويه خاصه بيه. طيب الثدي الغدد الليمفاويه الخاصه بيه هي الاكزيلاري ليمف نودز، اللي هي تبقى تحت الابط. طبعا مش الاكزيلاري بس، في لغايه هنا بتبقى عند الترقوه، في لجوه شويه انترنال ميموري، بس اللي يهمنا هم النهارده هم موضوع الاكزيلاري ليمف نودز، هم حتى على كذا ليفل، ما علينا برضو من التفاصيل دي. المهم الاكزيلاري ليمف نودز دي او الغدد الليمفاويه اللي تحت الابط دي هي المسؤوله عن ان هي تجمع السائل الليمفي مش من الثدي بس، كمان من الدراع. يعني هي هنا فبتكون لما الدراع كله وتاخد الثدي في سكتها وهي ماشيه، بعدين تكمل بقى ايه في طريقها لغايه ما توصل للقلب في الاخر. طيب ايه موضوع بقى التورم وكده؟ احنا لما في مش كل السيدات اللي بيحصل عندهم بريست كانسر بيبقى عندهم تورم، سوري، بيبقى عندهم اصابه في الغدد الليمفاويه، في منهم ما عندوش اصابه في الغدد الليمفاويه. طيب اللي ما عندوش اصابه في الغدد الليمفاويه ده لما بيجوا يعملوا له عمليه سواء استئصال كلي او استئصال جزئي، بنعمل معاه حاجه اسمها اكزيلاري كليرنس، يعني بنشيل الغدد الليمفاويه اللي تحت الابط. طب يا باشا تشيل كام غده؟ هو طبعا الدكتور الجراح هو بيشيل بالتيشو كده فبيطلع معاه عدد، لكن الريكومندد ان انا اشيل على الاقل 10، وناس اكتر يعني تحفظا بيقولوا 12. لان اصلا الغدد الليمفاويه ان احنا لما نيجي بنحدد اورام الثدي في المرحله بتاعتها، احنا قلنا الان ده اللي هو عدد الغدد الليمفاويه المصابه. عندنا من زيرو، عندنا من 1 ل3، عندنا من 4 ل9. يعني عندنا ان زيرو ده مفيش، ان 1 ده 1 ل3، التانيين من 4 ل9، ان 3 اكتر من 9 غدد. فلو اكتر من 9 غدد يبقى انا المنطقه اشيل كام؟ 10، اكتر من الرقم اللي هو 9. يعني لو 10 قشطه. في ناس بيقول لك بنشيل 12 يبقى احسن، قشطه برده مفيش مشكله. في ناس بقى بنلاقيهم شايلين بقى بالعشرينات والثلاثينات، يعني ده كلام ملوش سيجنيفيكانس قوي. في حاجة دايما برضو بنسمع عنها اسمها السنتينل ليمف نود او الغدة الليمفاوية الحارسة. الغدة الليمفاوية الحارسة دي انا ما بقدرش اعملها غير في العيان اللي هو اثناء التحضير للعملية الاجزلة بتاعته فري، يعني ما عندوش غدة ليمفاوية متضخمة في تحت الباط. طب افرض عنده غده ليمفاويه متضخمه، دي انا شفتها بالسونار او بالماموجرام، لازم لو هي متضخمه اخد منها عينه بالابره، ولازم تكون سلبيه. يعني انا ما ينفعش اعمل حاجه اسمها سنتينل ليمف نود او الغده الليمفاويه الحارسه، التكنيك ده ما اقدرش اعمله في واحده عندها الغدد الليمفاويه مصابه، باين ان هي مصابه بالسونار او بالماموجرام، او حتى كان في شك وعملت عينه بالابره طلعت ان هي مصابه. هنا ما اقدرش اعمل سنتينل ليمف نود. طب ايه هي السنتينل ليمف نود؟ اثناء العمليه الجراح بيحقن ماده مشعه يشوف الغده الليمفاويه اللي بترمي فيها البريست، يعني زي ما يكون كده اول محطه رفع هيرمي فيها الثدي، ويختبرها واحده في محطه الرفع اللي بعدها، في محطه الرفع اللي بعدها، 3 او 4 غدد. لو طلعوا سلام بيشيلهم وخلاص كده كفى الله المؤمنين ايه شر القتال. خلاص مش هنشيل اكتر من كده، يعني يشيل 4 غدد بس وخلاص كده الغدد فري لو لقاهم معاه فري. طب افرض لقى واحده مصابه، لا هيشيل زي الكلاسيك، هيشيل على الاقل 10 او 12 غدد. يبقى عشان نطلع بمعلومه من اللي فات ده كله، السنتينل ليمف نود او الغده الليمفاويه الحارسه، التكنيك ده ما ينفعش يتعمل غير الا لما تكون الغدد الليمفاويه تحت الابط سليمه. هعرف منين ان هي سليمه؟ يا بالسونار والماموجرام او الام ار اي او اي فحص. ولو كان في واحده متضخمه بالسونار والماموجرام وعملت لها خزعه بالابره وطلعت سليمه، لو طلعت فيها اورام او فيها خلايا سرطانيه ما ينفعش اعمل سنتينل ليمف نود. طب الدراع بيورم ليه؟ الغدد الليمفاويه دي زي ما قلنا هي اوعيه ماشيه بتوصل السائل الليمف ده من كل اعضاء الجسم للقلب في الاخر عشان يضخ تاني ويرجع يخش الدوره الليمفاويه دي تاني. طيب
الغدد الليمفاويه دي فايدتها ايه؟ هي ليها كذا فايده، المناعه وحاجات كده اثناء النمو وكده، في النمو الجهاز المناعي يعني. بس من المهام بتاعتها برضو اللي هي بتعمل كمضخات للسائل ده، بحيث ان هو يمشي فيها وتضخ تاني في الايه السائل الليمفاوي، يعني مضخات بتمشي السائل ده بحيث ان هو ما يوقفش. طيب انت عندك قلنا الاجزله الليمف نود اللي هي بتتشال في اورام الثدي دي، هي المضخات بتاعه الدراع، المضخات اللي هي هتضخ من اخر الدراع، اللي هي لما الدراع من اول صوابعك لغايه الكتف كده، هي دي الاجزله الليمف نود. دي محطات الرفع اللي في اخر الدراع اللي بتضخ السائل الليمفي ده. طيب في اورام الثدي، يا اما الغدد دي يا اما مصابه، يا اما المضخات دي اتشالت مع العمليه، يا اما باظت. يعني ما هو الورم لما بيروح الخلايا السرطانيه بتروح في الغده الليمفاويه دي بتبوظها، بتاكلها من جوه كده فبتبوظ، فبتفقد شغلها كبرضه كمضخ. يعني سواء كانت اصلا الغدد الليمفاويه مصابه او اتشالت، هما الاثنين نفس المشكله، هي المضخات دي او محطات الرفع دي عطلت. ف السائل الليمفي الحركه بتاعته بتقل شويه، لانه برده ما بيشيلهمش كلهم. يعني هم مثلا الغدد دي ممكن يبقوا، طبعا ما لهمش عدد معين، بس بقى ساعات بنشوف 46 45 47، الله اعلم عددهم كام بالظبط، يختلف من واحد للتاني. بس هو بيشيل الجزء اللي هو شايفه اثناء العمليه. فالمضخات دي عددها بيقل، محطات الرفع بتاعتها بتقل. عشان كده احنا دايما نقول مش شطاره انك تشيل كتير، يعني مش شطاره ان الاقي واحد شايل في الغدد الليمفاويه الاقيه شايل 26 و28 و30 وساعات 40، والاقي الغدد كلها فري، يعني الغدد ما فيهاش حاجه. لا ده تكنيك غلط. اوعى حد مثلا تفرح انك شال غدد كتير، لا ده مش حاجه صح. الصح ان احنا نشيل زي الجايد لاينز بتقول 10 او 12 واحد. ولو مصابين ممكن يشيل زي ما هو عايز، بس ما افرحش ان واحد شايل لي 26 غده ولا 30 غده وفي الاخر يطلعوا كلهم فري، او مصاب منهم 10 او 8 او 3 او وات ايفر. فكل لما عدد الغدد الليمفاويه اللي اتشال كان اقل، كل ما قابليه الذراع ان هو يورم ويعمل مشاكل بتبقى اقل. يعني كل لما اشيل محطات رفع، وكل لما اشيل المحطات اللي بتضخ الليمف دي، كل لما اشيل هيحصل ضعف في الجهاز ده، فيبقى الدراع اكثر قابليه ان هو يورم. طيب الاكثر قابليه كمان بقى ان هو يورم زياده ايه؟ لو المريضه دي هتاخد اشعاع. يعني لو شلت غدد لمفاويه كتير والمريضه دي هتاخد اشعاع عشان هي مثلا عملت استئصال جزئي او كان عندها ورم متقدم في الثدي، ده بيزود احتماليه برضو تورم الذراع. يبقى احنا عندنا هنا احتماليتين، يعني حاجات بتزود احتماليه تورم الذراع اتنين: اولا لو انا شلت غدد لمفاويه كتير، ثانيا لو هاخد اشعاع. الحاجتين دول بيزودوا قابليه الدراع ان هو يورم. طب هل كل واحدة عملت عملية استئصال ثدي غدد لمفاوية دراعها هيورم؟ لأ، مش كلهم طبعا، برضو بتختلف من حد للتاني، بتختلف من مرحلة الورم للتاني، بتختلف من عدد الغدد الليمفاوية اللي شلتها كام واحدة، تختلف هل خدت إشعاع ولا لأ. كل الحاجات دي عوامل بتختلف، تخلي كل حد يفرق عن التاني. طيب الدراع بقى انا بحافظ عليه. دايما بتسمع من الدكاتره يقول لك لا تطبخي ولا تنشري ولا تعملي بيه ولا تشتغلي بيه ولا تشيلي حاجه ولا تخشي المطبخ ولا هات كتير جدا. طيب هو الكلام ده صح ولا لا؟ هو احنا كاطباء لازم نخوف المريض شويتين عشان نتجنب ان حاجه تحصل فمشكله، لان للاسف لما الدراع بيورم احنا بنقول المحطات الرفع دي اتشالت. فخلاص، فيعني انا ما عنديش حل ان انا اساعدك بيه ان انا اسحب الميه دي. فالموضوع بيبقى رخم قوي في التعامل معاه لو الدراع ده اتصاب. فاحنا بنحاول نخوفك قدر الامكان. يعني مثلا انا خايف انك تتلسعي، مثلا بقول لك ما تطبخيش، ما تستخدميش الفرن، ما تقربيش للنار. هو مش للدرجه دي، بس انا برضو بخاف انك تنسي او تستسهلي الموضوع، فتروحي تعملي حاجات وتستعملي كأن ايدك عاديه، فتخشي مثلا تتلسعي من الفرن ولا تتلسعي من النار ولا حاجه، هتبقى مشكله. فبقول لك ممكن ما تقربيش للفرن، ما تطبخيش اصلا، ما تخشيش المطبخ. ده انا شفت حاجه في التعليقات بتقول لك ما تخشيش المطبخ لمده عام مش عارف اشمعنى بس ما علينا. دايما حافظي على دراعك. مش هنركب فيه كانيولا، مش هناخد فيه، مش هنسحب منه تحاليل، مش هنعرضه لاذى، مش هنشيل حاجه تقيله، مش هنضرب بيه العيال. يعني اضربي بالدراع التاني قشطه عادي. ما تشيلش اي بدل حاجه تقيله وتسيبيها مدلدله تحت زي ما تكوني جايبه اكياس مثلا من السوبر ماركت ولا حاجه. لا ده هيورم ديفينيت، يعني لان هو اصلا الميه بتنزل لتحت، مش عارفه تطلع فوق عشان المحطات مش موجوده. فانت كمان شايله حاجه تقيله وخليها
دراعك لتحت، طب ما اكيد هيورم. يعني ممكن تستخدميه استخدام خفيف، وطبعا بيبقى احسن لو كان الشمال، لان الناس طبعا بتعتمد على اليمين، بيبقى العكس بيبقى صعب شويه. بس مش عايزين نتعور فيه، مش عايزين نتشك فيه، مش عايزين نتلسع فيه، فحافظي عليه قدر الامكان. بس برضو في الناحيه التانيه مش هقدر اقول لك ان انت كانه سوري يعني كانك قطعاه يعني، لا، موجود دراعي موجود، عايزه استخدمه استخدميه بالراحه وبحرص، لان لو حصل فيه مشكله مش بتبقى نهايه العالم، بس مش يعني تخطيها بيبقى ياخد وقت شويه، تخطيها بياخد وقت شويه. طيب لو الدراع في ورم بقى، وطبعا الدراع لما يبدا يورم بيورم لوجيك من تحت، الاقي الصوابع اتنفخت وبعدين كف الايد، وبعد كده الورم ده ممكن يطلع بقى لغايه الكتف. ليه؟ لان ده منطقي، ما الميه بتتجمع دايما في الواطي، والمضخه اللي بتضخ من فوق لما تعجز شويه هتضخ القريب ليها وهتسيب البعيد اللي هو في الايد والكف. طيب نعمل ايه عشان نقلل من الموضوع ده؟ دايما خلي دراع، ما تشيليش حاجه تقيله زي ما قلنا، ما ترميش دايما دراعك لتحت. لو انت قاعده خلي دراعك دايما مسنود في المستوى ده كده، يعني دايما يبقى ايه، تحسي ان هو كده، يعني حطي مخده وخلي دراعك مسنود كده، يعني اسندي دراعك كده. وكل مثلا ممكن كل ساعتين تعملي تمرين كانك بتسرحي شعرك لورا، تقعدي تعملي كده كده كام مرة؟ 7 8 10 مرات كل ساعتين. ده برضو بيساعد المضخات اللي باقية انها تشتغل، وهي تجيب الليمف ده تضخه الايه من تحت لفوق. مع الحاجات التانية، مش عايزين نتلسع، مش عايزين نتحرق، مش عايزين نتعور، مش عايزين نستخدمه في حاجة تقيلة، مش عايزين نتك عليه يعني. ايه تاني؟ في بقى طبعا في حاجات بتتلبس كده بعد العمليه لو الدراع بدا يبقى عنده قابليه ان هو يورم، حاجه اسمها سليف، حاجه عامله زي الشراب كده، دي عامله زي شراب الدوالي، دي بتساعد شويه. في ناس بتعمل اجهزه، في ناس بتعمل علاج طبيعي، الحاجات دي كلها بتساعد. وانا الصراحه ما شفتش مش معظم الناس بتحتاجه، بس هو شفت ناس عملته كان مفيد بالنسبه لها فعلا، الموضوع العلاج الطبيعي، موضوع السليف ده، بس لما الدراع يبدا يورم فعلا، مش كوقايه من ان الدراع يورم، مفيش وقايه من الدراع يورم. طب بقى افرض اتعورت ولا اتلسعت ولا حاجه، باخد طبعا مضاد حيوي عشان اساعد ال الانسجه ان هي تلتئم بسرعه، اساعد الجسم ان هو يخلي الموضوع يخلص بسرعه. احط مضاد حيوي لوكال على المكان، على المكان على طول اللي حصل فيه الجرح او اللسعه. وممكن اخد مضاد حيوي برضو بالفم، وممكن اخد الفنترن، او اخد كمان الفنترن ده بيساعد، الالفا كيموتريبسين بيساعد على تقليل التورم، بس هو الصراحه لازمته مش قويه. وممكن كمان اخد حاجه مسكنه ومضاده للالتهاب عشان تساعد الموضوع. وطبعا ساعتها لما يحصل حاجه زي دي لازم نستشير الطبيب فورا عشان يشوف الجرح او الحاجه اللي حصلت ويقول لك نعمل ايه. طب افرض من غير جرح بقى ومن غير اي حاجه الموضوع بدا يورم، يبقى ممكن بقى نستشير حد، نعمل التمارين ونحافظ على الدراع شويه. ما استجابش يبقى ممكن علينا بقى بالسليف اللي هو الشراب ده، او كمان بالتمارين وبالعلاج الطبيعي ممكن يستجيب ان شاء الله. اعتقد ان انا كده غطيت الموضوع كله من جميع الجوانب بتاع تورم الذراع. لو عندكم اي سؤال سيبوه في الكومنتس وهرد عليه ان شاء الله، واشوفكم على خير. باي باي.